دم انسكب على الأرض، ذهب. ومن حرم وأجل ومن وهب. ادخلوا غرفكم ولا تخرجوا. وائل ذي جرب. أهتا عثر ذي جرب يدع وعهد تراجع. كل واحد رزقه بقدر توزع. فين بتروحي وحدك؟ ناشف الخبز. بروح معاك يا بنتي. جربه. هنية. يشفط السم. ما هو على اثنين لابد ما يتقسم. الكل في سفينة واحدة مختلف. كلهم خرجوا يدوروا بعد مكرم ومشوا. والذيب من لقي له من يحالف اختنق. الهوى خلص، كيف يتنفس؟ ضايعات، سرجوا ودوروا عليهن بفانوس. الدم اختفى. خلونا نرجع، المكان مرعب. أنا بدأت أخاف. لحظة، خلونا نشوف إيش هذا. بابا. الله يسامحك يا عم عبد الله، فجعتنا. من فين اجيت؟ ايش اللي جابكم انتوا لهنا؟ ايش جابك انت يا عم؟ وايش عرفك بمكاننا؟ عزة؟ ايوه، لو تشوف يا بابا ايش حصل لنا اليوم. شفنا رجال غريب تشبه بماهر، اسمه صويلح. وائل ذي غوث، أهتا عثر ذي جرب المذبح الذي ألزم به ابنه حمهم في عهد النبط يدع. ايش الكلام هذا؟ ما فيش أي نطق واضح للغة الحميرية من الآن، لكن كاتب هذا السجل الذي اسمه وائل ذي غوث أهدى مائدة قرابين للإله عثر ذي جرب في عهد الملك إلنبط جدع، أعتقد تقريبا في القرن السابع قبل الميلاد. يمكن الكنز موجود هنا، واحتمال يكون داخل المذبح نفسه دلالات أو حتى أشياء ثمينة. طيب خلونا ندور، جيتنا لهنا مش سهلة. كفاية اليوم يا جماعة، خلونا نرجع. صعب تلقوا أي حاجة في الليل، لكن ارجعوا الصبح ودوروا براحتكم. احنا ندور، وعمي عبد الله وعزة يروحوا. الصباح أفضل. ما أقدر أتنفس يا مشهور. حاول تهدأ ولا تتوتر. يمكن ما نخرج من هنا. طيب ساعدني عشان نخرج. طيب. ايش في؟ أوه، رجلي، رجلي. ما أدري إيش الذي قرصني في رجلي. يا الله، رجلك. وريني. يا رجال صلي على النبي، ما بش حاجة، يمكنك بيتهيأ لك ولا شيء. أنا لو به سكين بقطعها، ولا الوجع هذا. ما حد رجع منهم. بسم الله الرحمن الرحيم. خوفتيني، كوني دقي الباب قبل ما تدخلين. مش قصدي، أصلا لا مالك ولا عزة ولا حد رجع، وبدأت أقلق. مش عارفة من دخل غرفتي وفتش في أشيائي. طيب ما سرقش حاجة منكم؟ لو عاد انتظرنا شوية ممكن نلاقي مكان الكنز. الصباح رباح يا خالد. ادخلوا غرفكم ولا تخرجوا، يمكن تجي عاصفة. عزة، باقي خبز؟ مش عارفة. طيب حد منكم جيعان؟ لو كانت الجنيهات ما استرقت أقل حاجة بنطلب عشاء. كنت بعطيكم الجنيه حقي، بس خايف طلع فاضي زي جنيه مشهور. يمكن لا، شكل نيتك تمام. فين مكرم؟ ليش ما جاش معاكم؟ مكرم ومشهور في الجبل الغربي، واحتمال عادهم هناك. ليش تأخروا كذا؟ الدنيا ليل والوقت متأخر. ما بيتأخروش إلى الآن إلا لو حصلوا شيء مهم. ما حصلتوا شيء في النهار، عادكم عتحصلوا في الليل. خير يا خالة، مالك قلقة؟ مالك يا بنتي، خرج ما عناش دارية فينه. ما لحق وراكم؟ لا والله يا خالة ما شفنا. أنا بخرج أدور على زوجي. انتظري قليل يا بنتي. ضوء الفانوس قدو ضعيف، شكل الزيت مخلص. طيب ضوي، ضوي على رجلي، ابصر كيف قديه. أوه يا ساتر، قدي مورمة وسوداء مثل الكحل. هذا السم شكله بيمشي في جسمي كله. والضوء طفي. شكلي بموت أنا. أين أنت يا مشهور؟ وين بروح وذا أنا عندك؟ وين بروح؟ طيب، افعل لي أي حاجة. ما فيش في يدي حاجة أعملها إلا هذا. لحظة. ارفع، ساعدني. انقذوني يا ناس. تعال كل معنا. بننتظر مالك يجيب لنا عشاء. وأنا بنتظر معك ولا الأكل هذا. اللي عادو يرحم الحاجات اللي في المطبخ، كأنه حد حاسس إن احنا جايين. عملت لكم شاهي. أني تعبت انتظار. مكرم مش ممكن يتأخر كده إلا لو حصل شي. أني رايحة أدور على زوجي. فين بتروحي وحدك؟ بروح معاك يا بنتي. لا تروحوش، بنروح أنا وماهر. أنا تعبان وبطلع غرفتي أرتاح. وأني ما طلبتش من أحد يجي يدور معي. لا تروحي، اجلسوا كلكم، اسمعوا مني. هنية. أنا بروح معها. انتظري يا عزة، بجي معاكم. انتظرونا، بجيب الفوانيس. الله يستر عليكم وعلينا، يستر على ابني ويحفظه. يعلم الله وينه. وانت فين بتروح؟ لأول مرة أشوفك على هذا الحال. ضاق حالي بعد موت الغالي. صعب ننسى اللي نحبهم، لكن هذا حال الدنيا، كلنا رايحين. أخي ما اعترض لكم وقتل على يد واحد منكم. هم مش عارفين إن أخوك الرصد، سامحيهم. ما أعرف أسامح ولا أصالح. لا، لازم تسامحي وتصالحي، لأن القتل هو كان بجهل منهم. وبعدين اللي عملتيه أنتي وأهلك ما هوش قليل فيهم، تمثلتوا فيني ورعبتوهم وحرقتوا الأوراق والمخطوطة. والرمح اللي صابك وقسم ظهرك، إيش قولك؟ أنتي مش راضية تقولي لي من هو. مش كل شي مسموح ولكل الأخبار نبوح. مصيري أعرف من هو. أرجوك لا تأذي جماعتي، هم مش قاصدين يأذوا واحد منكم. لازم أشفي غليلي وأريح قلبي وأنتقم لأخي الغالي وأعلم القاصي والداني من الإنس والجاني. القتل مش مسموح وكلنا من دم وروح. ايش يعني؟ ايش بتسوي؟ العين بالعين والسن بالسن. لو تعزيني لا تأذيهم. مشهور! مكرم! مشهور! يا شباب، أنا من رأيي نفترق. خلاص ماهر، أنت روح اليسار وأنا وعزة وغنية بنروح اليمين، بس خلونا قريبين قدر الإمكان. يلا. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا الله ارضى علينا وعلى والدينا. أمه، في حد خارج؟ قل في حد داخل. ايش؟ كلهم خرجوا يدوروا بعد مكرم ومشهور. فين راحوا؟ ومتى؟ لهم ساعة، قالوا عيروحوا للجبل الغربي. الله يستر. خير يا ابني، ايش في؟ اسمعي، خليكي في السكن وما تخرجي منه أبدا. مالك؟ أين عتروح؟ يا الله، هذا الولد ولا يبطل الفضول حقه. مكرم! مكرم! يلا بسرعة، ما بش. ربيع! عزة، غنية، عزة. مكرم، أنت تمام؟ أنا بموت، بموت، بموت. خليك قوي، أكيد بنخرج من هذا المكان. أكيد بخرج ميت. اذكر الله، لابد ما يسخر لنا مخرج. الله بيسخر للطيبين، يسخر للظالمين. أنا ظلمت كثير كثير. ها؟ كأني سمعت صوت أفعى. يا ساتر، يا الله سامحني، يا الله اغفر لي يا رب. جسمي ثقيل كله، بين أحس بالدنيا بتلف بي، شكل السم انتشر في جسمي كله. فين رحت يا مكرم؟ خلينا نرجع يا غنية، مت من الخوف. ما برجعش إلا ومكرم معي. يمكن رجع. مكرم ما رجعش، مكرم ضاع. يا ريتني خرجت معه. سمعتي؟ أيوه. قلت لك خلينا نرجع قبل ما يحصل بنا حاجة. ما برجعش، امشي معي. انتظري يا غنية، ايش يحصل؟ مش عارفة. هاتي هاتي، امسكيني بيدي، يلا. يا الله لطفك، يا الله سترك، يا ساتر يا الله. الشيطان الرجيم. مشهور، مكرم. مالك؟ مشهور. مالك؟ مشهور. مالك؟ مشهور. مالك، انقذنا، احنا داخل الجرف، مكرم تعبان ما قدرت اخرجه. انتبه يا مالك. فجعتنا. مالك، ايش حصل لك؟ فين عزة وغنية؟ مش عارف، مش عارف. يلا يلا، امشي بسرعة، امشي بسرعة. شوي شوي يا مالك، بتوجعني شوية. هيا ليش ما فعلت لي هكذا من أول؟ ما كانت أوجعتني هذا الوجع كله. وأنا ايش عرفني؟ ايش حصل له؟ يا مالك، بتوجعني شوية. مدري ايش قرصه في رجله. ما اشوف شر يا مكرم، بس يمكن الوقت متأخر انك تشفط السم يا مالك. وين اختفيتوا؟ تغلق علينا الجرف. فين البنات؟ افترقنا في الطريق لأن أنا سقطت من حيد وما عاد عرفت فينهم. وغنية؟ لا تقلق، بنلقاهم. وين راح عمي عبد الله؟ خلاص، أنا بلحق بعده عشان ندور على غنية وعزة، وانتوا خلوكم مع مكرم واسبقونا للسكن. أوف. ما حصلتوش أي إشارة أو رمز في الجرف؟ استغفر الله العظيم. ناس بتنازع وناس تاكل عسل. كيف عرفت؟ ايش؟ ولا شيء، ولا شيء. انتبه، الجرف ملان عقارب وأفاعي. وانت إذا عتقدر تمشي على رجلك خلينا نسبقهم للسكن. يلا. لحظة، هذا الجرف دفن فيه أربعة من الملوك الحميريين. كيف عرفت؟ شفت نحت لأربع وعول. طيب، فين جثثهم وأموالهم والذهب؟ تقصد المومياوات؟ احتمال في ناس قبلنا اكتشفوا هذا الجرف وسرقوا محتوياته. وكيف دخلوا القرية هذه؟ وكيف خرجوا منها؟ طيب، ما فيش أمل نحصل أي حاجة هنا؟ ذا الحين مش وقت هذا الكلام. الرجل ممكن يموت علينا، وعزة وغنية ضايعات. قوموا نتحرك. هيا، قم، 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 قم. هيا، تحرك. وأخيرا نطقت. ايش اللي حصل لي لحد ما نمت وخف الوجع؟ رجعت تعبان وما عرفتش ايش اعمل. دورت بشنطة الإسعافات وجبت لك مهدئ والحمد لله. بعمل لك مرهم والله يكتب لك الشفاء. ما نمتي؟ كيف أنام وأنت تعبان؟ والله لو كان حصل لك حاجة كان ممكن أروح فيبه. سامحيني يا غنية، أتعبتك معي. أني مقهورة عليك، وجلست طول الليل ألوم نفسي إنني شاركتك بهذه الرحلة. لا، لا، لا تلومي نفسك، احنا ماشيين صح وهنوصل للكنز. ما اشتيش كنوز، اشتيك انت، اشتي بيتي وحياتنا الهادئة. وحياتنا اللي خططنا لها وأحلامنا اللي قلنا هنحققها سوا. شوف كيف حالتك، شوف لفين وصلنا. نسيت نفسك ونسيتني. ما اشتيش كنز اني، اشتيك انت. لا تتعبش نفسك، ارتاح. أني بروح أجيب لك مي دافي تطرح رجلك فيبه، إن شاء الله يروح السم ويفيدك. ما فيش مي؟ خلصت، شلي من الجرة اللي في الحوش. ما بتكفيش. فين عزة؟ يمكن تكون خرجت. شلي لمكرم خبزة. براجع الخبز بعدين. الآن رايحة الغيل أجيب مي عشان رجل مكرم بدفيه. انتظري لما أكمل. الماء الحامي ما ينفعش لرجل مكرم. خرجتي لوحدك؟ نسيتي ليلة أمس؟ لا، ما نسيتها، بس خرجت عشان الماء. كان كلمتي أمي أو عزة يخرجوا معك. ما حد فاضي لحد، والحمد لله ما حصل شي. شكرا يا مالك، لولاك أمس كان خسرت مكرم. احنا كلنا في مركب واحد، ما فيش غير ان احنا نتعاون مع بعض. مرة ثانية لا تخرجيش لوحدك، خلي أي حد يخرج معك، أو تبلغي أي واحد فين بتروحي. احنا كلنا لازم نتساعد عشان نخرج من القرية هذه. تأخرت علي فنمت. لو تشوف يا مكرم إيش سمعت. خير، إيش سمعتي؟ صوت رضيع صغير يبكي. فين حصل هذا؟ في البيت اللي جنبنا. انتبهي تقولي إنك دخلتي، احنا مش ناقصين. لا، ما دخلت، أخاف أدخل لوحدي. أحسن شيء عملتيه، القرية هذه ما تطمنش. مكرم، أقول لك سمعت صوت بكاء، أفهم، أشتي أروح أتأكد. خلي لما يجي مشهور أو ربيع هو عيروح يتأكد. مكرم، أقول لك سمعت صوت بكاء، حرام نخلي الطفل يبكي. لو كان حد من أهله جالس معه ما فاتوش يبكي إلى الآن. أني بروح وأنت انتظرني هنا. الله منك ومن عنادك يا غنية. لحظة لحظة، أنا باجي معك، مع إن قلبي مش مطمن بعد الذي حصل لنا. فين بتجي؟ أنت تعبان. متى جيتي؟ فين رايحين؟ مش انتي مشيتي الآن مع مكرم؟ أي مكرم؟ أني عادني راجعة من الغيل. يلا يلا يا مكرم بسرعة. ما تشوفي رجلي بتوجعني؟ أطير يعني؟ مش في الزمن، في الناس بتلقى العجب، مش في النتيجة، الغرابة في السبب، مش في المتاهة، في النفوس التايهة. كم خير ظاهر عن ضي العين احتجب. لا شيء تغير فيك يا طبع البشر، صاحت نقوشك كلمك حتى الحجر. سيبت للمجهول ظلك والأثر، ولقيت نفسك مثل ريشة في مهر. رخصت غالي يوم غليت الرخيص، بس الذهب يا صاحبي يبقى ذهب، بس الذهب يا صاحبي يبقى ذهب.